جميل خوت غنديروا هاد لا فيديو كلها بالعربيه يلا باش الناس كاملين اللي مقلقين الفرنساويه ايوا حنا غنديروها كلها بالعربيه ولا نديروها بالانجليزيه لا غنحاولوا يلا كلها بالعربيه. هاد الطوموبيل جات من ميريكان كما كتعرفوا قلت لكم بان السينيال كيفاش كيشعل كيعجبني بزاف. شحال هادي سي بارتي صعيب كنسوق انا في لو بيبي كادي ومانويل كنصور لكم هاد الفيديو جديدة بدات كتخوى غدا العيد مبروككم مبروك عيدكم يلا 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 ديري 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 كي كتزلق راه هو الحولي كنظن هاد الفيديو خاصني نحطها لكم اليوم قبل من الفيديو اللي باغي اللي كنت باغي نحط اللي سجلت نهار الاول اللي شفت هاد الطوموبيل سخسخاتنا الطوموبيل باش خرجناها ولكن كلشي كيبقى في الذكريات الخيب كيرجع زوين نقول هادشي بين قوسين ما هضرتش بالفرنساوية بزاف ولا درنا شي كوخس كادي بزاف ضحكاتني ولكن ما شديتهاش لا كاميرا دارت ما في غير صغيرك وانا فيه انت غتمشي لليسر يلا بسير تشاو تشاو C'est chaud de conduire avec le téléphone et passer les vitesses. La Guinée Bakège français. Regarde, c'est ma champion. Et on route. Je ne connais pas comme vidéo. Vidéo, je vais vous dire comme Brock Laïd. Lik, tu es là pour te faire Brock Laïd, tu es là pour te الحولي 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 سلامة هو الحولي هو تاني تشاو تشاو Il a peur maintenant, mais viens. Il a peur. Tu nous? Boutina! M'aurais-tu je mets sur YouTube? D'accord. Ça fait, j'ai voulu faire le site Ronaldo, j'ai glissé. Je vais vous laisser regarder la vidéo. Moi, une bonne fête, ça y est, le monde est concentré. Ciao.
صافي بالضبط حيد عليا. La grande classe. Voilà. J'adore.